سلام بوكو لي في جيسبر كو فوز الي بيان. اليوم جيت نهجمو على البيت ديال اختي ندير لكم هنا واحد دوره ولا جوله في البيت ديالها. غادي تشوفوا معايا بالتفاصيل اشنو عندها اشنو جابت في الجديد ديالها. نهجمو كيعجبني انا ملي يجي عند موين ندخل البيت وبقى غير نشوف هنا ونشوف هنا نبقشش. ايوا صافي هنا حتى تعجبني هاد الورد اللي زدتو هنا. هاد الورد هنا زدتو عجبني مع هاد الفرور صراحه حاجه زوينه. اي كوثر هادشي عندك كلاس. ايوا حاطه هنايا كيما كتشوفوه هنا كوثر. اش هادشي الميكرو زوين هاد الميكرو كتغني حقا جا زوين. زوين هادشي كامل. وهنا كما كتشوفوا حاطه هنا واحد الشمعه حمراء كسرت بها داك الخضيضر اللي كاين تما. وهنا دات واحد الطابلو وخلاص هذا الرينغ لايت. اجي نشوفوا هنايا كوطا اش كيدير هاد الشوبو نتا هو هنا داخل معاهم معليش. هنا كاين دي برودوي ديالها كاع تسكي كوزميتيك يعني كاع داكشي ديال الروايح اي حاجه حطاها هنايا في هذا البلاطو. عندها داك ديال الزاج ولكن ما عرفتش حطيتهم هنايا نجي سوله غادي نسك معكم باقي الفيديو باقي غادي تزيد شحال من حاجه في البيت ديالها. هنا حاطه هاد البلان ديال دو جور زوين كتنظم فيه كاع داكشي اللي كدير في الجوغ ديالها. انا كنحييها كيعجبني التنظيم انا كيحماق على شي حاجه التنظيم. شكون اللي بحالي تقول لي في لي كومونتير. هذا حاطه هاد المذكره اليوميه كتكتب فيها كاع داكشي اللي خاصها دير في النهار ولا اي حاجه بتبلاني ليها ولا شي حاجه كتكتبها في هنا. عندي بحالها في الدار ولكن انا غير بشكل اخر وصافي. كما كتشوفوا زوينه. هنا كانت هنا واحد المذكره ما عرفت فين طيرتها كوطار فين طيرتي هاد المذكره هادشي. وهادو حطاهم هكا زوينين باش كتنظم بهم كل الاولويات ديالها زوين. حتى انا هاد الديكور الدرات ديالها هاد المنظم اللي كتجمع فيها التبقشيش ديالها كاع داكشي اللي عندها وصافي. حطت هاد المنظم اللي كتنظم فيه كاع لي ديكوراسيون ديالها جا زوين في هاد البلاصه صراحه. عمر لي هذاك لي سباس حطت فيه شكيلات هكا زوين واعر. قولوا لي في كومونتير صراحه كثر عندك الذوق هادشي عجبني عندك. وهنا حطت هاد النبته ولا ورده ولا ما عرفتش نسميوها كاع. المهم حطيت هنا هاد الفانوس على وديت زعما رمضان وقران كريم وهاد الشميعات يا لالاش كلشي على الشميعات. هاد الشميعات كتاخذوا بدهم برا غادي نشعل لكم شي وحده فيها واحد الرائحه زوينه ما شهيتكم. هاد الرائحه واعره ديال الليمون. مني لكم رائحه جميله جدا الشكل ديالها صراحه زوين ماشي بحال هذوك اللي كانوا كيكونوا شويه بلا. انا هادو كيعجبوني فهمتي شدني فراسهم تبارك الله. ها هما كيفاش دايرين عندهم واحد الريحه زوينه ديال الليمون فيهم ديال الليمون وفيهم ديال الخزامه. انا عندي ديال الخزامه ملي خديناهم بجوج زوينين صراحه كيعطيو ريحه زوينه ملي تسالي الشقه وداكشي بقيتي تحطيهم كيجيو زوينين. وصافي هاد الكويس ديالها حتى هو خصني ندير فيه ضروري ندير فيه شي قهوه معكم. المهم غنستغلوا هاد الكوطه جميع انواع ديال الاستغلال اوف هاكا نضحك معكم. ايوا هانتوما معايا دوزو معايا هاد الوقيته وصافي. هنا حاطه واحد طابلو مكتوبه فيه كوثر زوين مطروز كامل خداتهم. وهنا دارت مرايا ومع الدريسينغ ديالها هو حطيتو بهذا الشكل انفاس مع المرايا جا زوين. هاد الرفوف تا هما جاو زوينين يا سلام كترتبي فيهم الكتوبات ديالك والمسائل ديالك شي حاجه زوينه في البيت خاص البيت اللي كتكون زعما عباره عن مكتب.
وهنا كتبات هاد المقولة اللي كتبان لكم، نتمنى تكون كتبان لكم، اللي كاينه فوق الباب ديال البيت. زوينه، جات مديكوريا وكتعطي الطاقه، يعني شي حاجه زوينه. learn yesterday life for today، يعني شي حاجه اللي زوينه. ألبرت اينشتاين. وصافي هنا اجيو بعدا نهضروا نكملوا هضرتنا. ما تمشيوش فين باقيين ديما نقول لكم. قبل ما تمشيو ما تنساوش ضغطوا على زر الجرس وتابوناو عندي في لاشين اللي ما تابوناش، واجيو نكملوا الهضره مع بعضنا. لكم بلي غادي نشارك معكم الكادو اللي شريت لماما وراسي. غادي نشاركو معكم، لكن قبل بغيت نشارك معكم هذا الكتاب الرائع اللي لقيتوني كنقراه وقلت زعما نوريه لكم. الرجال من المريخ والنساء من الزهرة. هذا الكتاب البنات يستحق القراءة، وخاصة المتزوجات اللي كيلقاو مشاكل ما كيفهموش رجالاتهم ولا رجالاتهم ما كيفهموهمش. انا كنصح بيه شي حاجه اللي زوينه دي توب باش نفهموا بعضياتنا اكثر، لانهم هما من المريخ كما كتشوفوا في العنوان، وحنا من وحنا من كوكب اخر. وشي حاجه زوينه. تقفوا العيالات ولا البنات روسكم، لان القرايه هي اللي كتزيدكم علم، اللي كتزيدكم ثقه بالنفس، اللي كتزيدكم سعاده اكثر. انا ودللي نفسك، هاد الكلمه كتعجبني نقولها للبنات، دللي نفسك. كون حق الملايين القراء وانا من بينهم، وغالبا سيساعدك انت ايضا. وبدون تلك الرؤى الثاقبة الجديدة فإنني لا أظن أنني كنت سأصبح اليوم متزوجا وسعيدا، أو أكون أبا يكرس حياته لأطفاله. جميل جدا هذا الموضوع. غادي نكمل معكم. كما كتشوفوا غادي نقرا هادشي كامل. صراحة كتاب جميل جدا، واعر. هانتوما جيت نوري لكم الكادو اللي خدت لي والده. جيت نوريكم التوب ديال الجلابه اللي خديت ليها الوالده، واللي خديت ليها حتى انا. صراحه بغيت نصيب شي حاجه زوينه. صراحه خديت التوب، عرفت اللون، ولكن مازال ما عرفت شنو غادي ندير فيه. نوريكم شنو خديت انا، لون غيعجبكم، قولوا لي الراي ديالكم. هانتوما يا لاله، وبقى يتحل واحد الحل كيجي صعوب نصور او ميم طون. هانتوما شتي هذا توب زوين واعر، الموف مغموق، توب زوين. هذا كما كتشوفوا نحطوه هنا في جنب هكا. وخديت هذا ليا هاللون، هاد اللون خديت هاد اللون ليا كي جاكم. اختاريت الوان متشابهه تقريبا، هذا غير الفونسي وهذا الموف شويه البارد كي جاكم. ويا ربي يعجب الوالده وتفرح بيه. هذا سي بتي كادو ليها بمناسبه العيد، ان شاء الله يعجبها. والله يخلي لكم كاع امهاتكم، يخلي لكم كاع داكشي اللي كتمناو يا ربي. توب زوين صراحه. اللي بغى التوب يسولني عليه ولا شي حاجه يقول لي مني خديت ولا شي حاجه، انا غادي نجاوب لكم في لي كومونتير. نتوما غير تفاعلوا معايا، غادي نقول لكم كلشي في لي كومونتير ان شاء الله. اللي عجبتكم قولوها ليا. صافي شتو التوب كدير. ان شاء الله غادي نوريكم اللبسه اللي غادي ندير فيه العيد. قلت انا جو بونس با ما غاديش ندير جلابه. يقدر ندير عبايه ولا شي كسوه هكا، ولا شي نختار شي فهمتي شي كسوه مع سريويل ديالها. مازال ما قررت بالضبط. هذا التوب ديال ماما انا قررت ليها غادي ندير فيه ان شاء الله واحد الجليبه زوينه ان شاء الله، غادي يطلع ليها فنه، وان شاء الله غادي نشارك معكم هادشي تحضيرات ديال العيد ان شاء الله. فكونوا في الموعد وتسناوني، ودائما تفرجوا في الفيديو حتى الاخر ديالهم. وما تنساوش تابونيو عندي في لاشين وباش يوصلكم كل جديد ان شاء الله.
هكا كنوصلوا لافان ديال الفيديو، نتمنى ينال الاعجاب ديالكم. سلامه.